احذروا اليائس لو أدخل الجب واحترف الظلام، احذروه إذا لم يتبع قوانين السكوت ولا قوانين الكلام. إنها تدخل الآن دورة الخراب واللهب، وكلما تململ الغضب تمكن القنوط من مفاصل البلاد والعباد، وأجج الجفاف في الحطب. إنها تضل نفسها بنفسها، وترتدي ملابس المجون في مرابع الخراب، وتمنح اللصوص والكلاب سحنة الأسود، تجوس في براثن الجنون، وبينما تغوص في الضلال والعفن يسبحون في الصباح والمساء بحمد قرصانها الحنون. إنها تكشف الآن عن سوءتها كالمجانين، تخرج الأكاذيب من كل جرح، تبيع الكلام للصم بينما الناس يصوغون أبجدية الصمت من مفردات العذاب. لغة يجهلها الحراس بعدما فقد القرصان البصيرة والنور والبوصلة. إنه يبحر في الرمل، يتاجر في جثث القتلى والمقابر، يقرأ له الشياطين قرآنه من فوق المنابر. أي فلك هذا الذي تتراكم فيه النفايات ويئز العفن؟ أي وطن هذا الذي تهجره الفراشات والرحمة ويختار طائعا أن يحتويه الكفن؟ أي وطن هذا الذي أصبح الحلم فيه جريمة؟ أي وطن هذا الذي استبدل المالح بالعذب وفتح الزنازين للخوف بينما يعتقل البنات بتهمة الحق والحب وتهمة الشرف؟ العدل كرة تتدحرج نحو الفناء، والكاذب صدق كذبته فلا يرى اليأس ولا جثث الحقيقة التي تتراكم في الزوايا. احذروا اليائس، إنه لن يسمح للورد أن ينمو في حدائق الروح ثانية، لن يتقبل العزاء في الميتين، لن يسمح للأغنيات أن تتسرب للقلب. احذروه إذا عجز عن البوح وابتلع لسانه، احذروه إذا أعجزه البكاء، إذا أدخل في الصمت ولم يعد أمامه سوى الموت. احذروه.